سلام يا مهدي يا مهدي سلام الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جو يا على إمام زمانة جو يا على إمام زمانة جو يا على دنيا يدي فلا مزيد عالم لا تسيب لقلا من الخدا في بركة دنيون سلام يا مهدي يا مهدي سلام يا شرفي إمام علي رمزي رمزي لا تلقى سرقون يدهي يا يا شخصي سلام يا مهدي شخصي ليخجا شخصي ويا رغبت يريد ومني لم يكاد تدور بدر رهبري يا رفينا يا رفي تنفي لم يكاد ولد خجا سلام يا مهدي يا مهدي سلام يا شرفي إمام علي رمزي رمزي سلام يا مهدي لقتلك سرقون يدهي يا شخصي سلام يا مهدي